السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ألفا على فيديو جديد على شين كوميرس نوليدج. إن شاء الله اليوم غادي نحاولو نتكلمو على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف. لو تيم ديالنا غادي يكون كومون ريديجي ان رابور دو ستاج. لو رابور دو ستاج اللي كنعرفو بأن لي ستاجير أولا لي زيتيديون كاملين كيدوزوه من بعد ما كيدوزو واحد ستاج ديالهم ابخي واحد فورماسيون. يمكن يكون ستاج فان فورماسيون، يمكن يكون ستاج ديالهم باغي نديرو واحد الرابور ديالهم يبينو شنو استفدو شنو خدمو في داك لو ستاج. مي كنلقاو الاغلبيه ما كيعرفوش يريسيو لي ريديجي واحد الرابور دو ستاج اللي كيكون بيرسونيل. الاغلبيه كيمشيو كيديرو كوبي كولي وما كتنفعش، ما كتستافد والو، ما كينفعك والو، حتى داك لا نوت ما كتاخدهاش عن جداره. فاليوم ان شاء الله غادي نحاول نشوفو كومون اون بو ريديجي ان رابور دو ستاج. غادي نحاولوا نفرقوا هذا الفيديو هذا لدو تيب باش ما يكونش طويل بطبيعه الحال وباش ما يكونش ممل. اليوم ان شاء الله غادي نتطرقوا لا ديفينيسيون اللي هي واحد الحاجه مهمه بزاف في الفيديو ديالنا كما تعودنا. غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال رابور دو ستاج، نعرفوا شنو باغي نخدموا، شنو غادي نخرجوا حنا، شنو هو داك لو رابور دو ستاج اولا. اي بي غادي نشوفوا لو بلان ديال رابور دو ستاج، غادي ناخذوا واحد النظره عامه مي بعجاله. يعني غادي نشوفوا البلان ديال رابور دو ستاج، كيفاش داك الرابور كيتصاوب، شنو كيكون في داك الرابور. اي بي غادي نتكلموا باش ندخلوا نديطايو في لو بلان. غادي نتكلموا اولا على لا كوفرتور دو رابور دو ستاج، يعني كيفاش كتكون عندنا لا كوفرتور. ليطاب الثانيه لي ديفيرون بارتي دي بلان ديال الرابور دو ستاج، يعني داخل الرابور دو ستاج غادي تكون عندنا اول بارتي غادي نتكلموا على لا كوفرتور نديطايو فيها اكثر. اي بي غادي نشوفوا la page de garde de votre rapport de stage ou bien du rapport de stage en général. Bon, على بركة الله نبداو بلا ديفينيسيون ديالنا. كيقولوا لنا بان لو رابور دو ستاج est un compte rendu. اولا واخيرا ودائما لو رابور دو ستاج est un compte rendu. شنو كدير في هاد الكونت روندي؟ كيكون فيه بعض لي زانفورماسيون كونسيرن شي حوايج دوزتيهم في داك ستاج، كونسيرن دي كومبيتونس ديفلوبيتيهم، كونسيرن شي حاجه تعلمتيهم وما الى ذلك. يعني هو واحد لو كونت روندي qui permet à votre évaluateur de comprendre vos missions et la structure dans laquelle vous avez effectué un stage formateur. بطبيعة الحال انت علاش كدير داك الرابور ستاج؟ و بريميرمون كتيفاليو راسك، كتشوف شنو خدمتي، شنو تعلمتي، شنو ديفلوبيتي داك لي كومبيتونس، وشنو داكشي اللي قريتي واش حطيتيه في امر الواقع. يعني كتحط امام الواقع. مثلا فاش كنتكلموا على واحد تكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس كيدوز واحد ستاج او طونك كونسيي كوميرسيال، اجون كوميرسيال، ماغازينيي، كل واحد شنو كيخسر بطبيعة الحال. راه انت كتحط امام الواقع. مثلا قريتي لا ديستريبيسيون، قريتي لو ماناج دو ستوك، قريتي لي ميثود باش تجيري داك ستوك. انت كتحط ماغازيني، راك كتحط امام الواقع. الا بطبيعه الحال جيريتي وتعاملتي مزيان غادي دير لنا واحد لو رابور سي بون. مثلا كونسي كوميرسيال، تعلمتي كيفاش تكون بيان بريزونطي، كيفاش تهضر مع لي كليون، تكالكولي لنا لي كو، تصاوب لنا لي فاكتور، ترياليزي لنا دي فونت. دوزتي واحد البون ستاج، غادي تقدر تقدم لنا واحد البون رابور بلا ما تحتاج تكوبي وتكولي. يعني يمكن لك بطبيعه الحال نديرو دي انسبيراسيون اللي تانسبيران بي زوت رابور، ولكن غادي نحاولوا نخدموا شي حاجه ديالنا ان شاء الله مع بعضياتنا. بون كيما قالوا لنا ان رابور دو ستاج اي ان كونت روندو، هادي دائما نعقلوا عليها. كيخلينا بطبيعه الحال كيخلي داك الفورماتور ولا داك الميتر دو ستاج يشوف لنا شنو استفدنا حنا، شنو درنا. يعني بطبيعه الحال داكشي كامل اللي كديرو في واحد في داك البوست كتحطو في داك الرابور ديالك سي بون. كيقولوا لنا بان il s'agit de mettre en exergue ce que vous avez fait et après durant vos stages. C'est bon. Il s'agit de mettre en exergue ce que vous avez et appris durant votre stage. C'est bon. يعني ان داك الرابور دو ستاج كيمكنك من انك تبين داك الفورماتور وداك الميتر دو ستاج ولا داك الفورماتريس ديالك انك استفدتي، انك ديفلوبيتي، انك داك لي لوسون اللي كانت كتقرا داك لي كو وداك لي موديل ما مشاوش هباء منثورا. يعني انك عطيتي واحد الحاجه، فكتخلي داك الفورماتريس الفورماتور يعطيك اولا يدير لك واحد التقييم على داك الاخر، وكتخلي ايضا داك الميتر دو ستاج ديالك يشوف داكشي اللي كان كيعاونك فيه والناس وداكشي اللي كان كيوقف معاك. ماشي الميتر دو ستاج، راه كاين لي كوليغ اللي كيكونوا في داخل داك السوسيتي ولا داك الستركتور اللي كيكونوا حتى هما كيتعاونوا معاك. ف رابور دو ستاج هو واحد الريزولتا ديال واحد المجهود درتيه غيالمون باش نكونوا واضحين، واحد كونط روندو فيه دي زانفورماسيون اللي انت وجدتيهم، اللي انت خدمتي عليهم بيرسونيلمون. سي بون. نعاودو مع بعضياتنا ديفينيسيون. ان رابور دو ستاج اي ان كونط روندو، عقلوا عليها مزيان،
qui permet à votre évaluateur de comprendre vos missions, les missions اللي درتي. انا قلت لك commercial راك réaliser les ventes, راك درتي la prospection, راك قادي دي فاكتور، كان عندك كونتاكت ديريكت مع لي كليون، جاوبتي درتي بروسبكسيون باغ تليفون مثلا، حاولتي تعطي دي زيدي، درتي واحد لا فالور اجوتي عطيتيهم دي زيدي لداك السوسيتي ومينيميزيتي لهم لي كو باغ اكزومبل وما الى ذلك. Vos missions et la structure dans laquelle vous avez effectué un stage formateur. Il s'agit de mettre en exergue ce que vous avez fait après durant votre stage. C'est bon. كانت هذه لا ديفينيسيون ديالنا عن الرابور ستاج. عرفنا دابا حنا شنو كنصاوبو، عرفنا هذا الرابور اللي غنخدمو شنو هو. سا مارش مزيان. دوزو ليطاب الثانيه كيقول لنا لو بلان تاع رابور دو ستاج. بطبيعه الحال في هاد ليطاب ديال البلان غادي نحاولوا ندوزو على لي زيطاب اللي عندنا في هاد البلان هذا بعجال، يعني غير ناخذوا واحد الفكره، عاد ان شاء الله غادي نحاولوا نتطرقوا ليهم واحد بواحد ونشوفوا كيفاش كيتقادوا. بريميرمون عندنا لا ستركتور كما كنشوفوا، لا ستركتور دي بلان، اي بي عندنا quel élément fait-il inclure dans un rapport de stage. اول حاجه كنتكلموا عليها فاش كنهضروا على الرابور كنهضروا على لا كوفرتور. سي بون. انت عندك واحد الكتاب ياك، فاش اول حاجه كتشوف الكتاب هي لا كوفرتور، واحد لو ليفر، واحد النوت، يعني واحد دفتر الملاحظات، دفتر النصوص، يعني جميع لي ليفر. يعني داك الرابور ديالك اول حاجه غادي يشوفها فيه الميتر دو ستاج ديالك، ولا اول حاجه غادي يشوفها فيه الفورماتور ديالك هو داك لا كوفرتور. سي بون. La couverture du rapport de stage est un élément de présentation visuelle. هو الاول اللي كيأثيرينا الناس باش يقراو لي داك الرابور ديالي، باش ايفاليو لي داك لي زانفورماسيون اللي فيه، باش ايفاليو داك لي ميسيون اللي درت انا، داكشي اللي تعذبت انا في داك الشهر ولا داك 2 موا ولا داك 6 موا ديال داك ستاج انا حطيتو تما. فكيفاش غادي ناتيري داك الفورماتور ولا الفورماتريس باش يعطي واحد النظره مزيانه ويقدر يقرا هو مرتاح عن طريق لا كوفرتور، لانها اول حاجه. سي بون. La couverture du rapport de stage est un élément de présentation visuelle, comme par exemple la couverture d'un livre. Deuxièmement, page de garde. La page de garde واحد الحاجه اللي الا ما كانتش في الرابور ما كاينش اصلا الرابور، ما كاينش حتى باش نكونوا واضحين. La page de garde du rapport de stage doit présenter les informations nécessaires à votre jury. كنقصدوا بالجوري يعني الناس اللي غادي يحكموا لك على الستاج، يعني كنقصدوا ميتر دو ستاج والفورماتريس والفورماتور ديالك، بوسيبل يقدر يكون حتى بروف ديالك. lors de la notation et de la soutenance. C'est bon. شنو كتشملنا هاد لا باج دو كارت؟ عندنا لو نون اي لو برينون، l'intitulé ديال البوست، conseil commercial, magasinier, agent de vente وما الى ذلك. la mention du rapport de stage. C'est bon. les noms et les logos ديال la société, عفوا ديال l'établissement scolaire, soit école, soit université, ou bien soit لي مثلا لي ستاجير ديال لو اف بي بي تي كيديروا اللوغو ديال لو اف بي بي تي، اي بوي كيديروا ليستيا، الاسم ديال ليستيا اللي كيقراو فيها، ديال الانستيتيو اللي كيقراو فيها. دوزيامون لي نون اي لي لوغو ديال لونتربريز دالك، مثلا دوزتي في مارجان غادي دير النون ديال مارجان وغادير اللوغو د مارجان، دوزتي في كيابي نفس الفكره. لي نون اي برينون ديال لي ميتر دو ستاج، مثلا كيكون واحد الشاف داجونس ولا واحد الماناجر هو اللي يعاونك في ستاج، هو اللي يوقف معاك، هو اللي يشرح لك، هو اللي يعطيك لي زيتاب كيفاش تخدم وما الى ذلك. هذا كيتسمى الميتر دو ستاج ديالك. هذاك هو اللي كيعطي واحد الريزومي ولا واحد البريف ولا واحد الملاحظات كيعطيهم الفورماتور ديالك، هو اللي كيعاونك في الرابور ديالك، هو اللي كيعاونك في الستاج ديالك. سي بون. عندنا لي دات دو ستاج، يعني دي يعني من لا دات حتى لواحد لا دات في دوزي ستاج، تكون ان موا ولا موا وما الى ذلك. et les adresses de votre établissement scolaire et de l'entreprise d'accueil. adresse في كاينه داك لاسيتيو اللي قريتي فيها ولا داك اليونيفرسيتي، وفي كاينه داك ليتابليسمون عفوا داك لونتربريز اللي دوزتي فيها ستاج. سي بون. كان هذا فيما يخص الباج دو كارت. تروازيامون عندنا ريميرسيومون، هي ثالث حاجه كتجي لنا في البلان ديالنا ديال الرابور ديالنا. شنو كنديرو فيها؟ vous devez remercier les personnes qui vous ont aider dans la réalisation de votre rapport de stage. بطبيعة الحال كتشكر كاع الناس اللي عاونوك، يمكن يكون فورماتور ديالك، يمكن حتى يكون مثلا الديريكتور بيداغوجيك ديال داك الانستيتيو اللي كتقرا فيه، يقدر يكون هو عاونك في شي ستاج، يمكن يكون شي بروف كيقريك شي موديل اخر ماشي هو الميتر في ستاج ديالك وعاونك في داك ستاج، يمكن يكون ديريكتور داجونس، يمكن يكون شيف داجونس، يمكن يكون
الشاف دو بروجي، الشاف داكوي، يعني اي واحد عاونك في داك ستاج، في داك الرابور، عاونك في تاميليوري داك الرابور، تكتبو ترياليزيه تريديجيه، كتغوميرسي، كدير واحد كلمه الشكر مزيانه احترام وتقدر كتخلي واحد البلاصه زوينه. لان الكوميرس اولا الدومين ديال البريفي اون جينيرال راك ما كتبقاش في بلاصه وحده، راك انت كتنقل الافضل. دائما حاول تخلي بلاصتك مزيانه، البلاصه اللي البوست اللي تخليه مزيان. دائما الغوميرسيومون غادي تبقى عندنا في البال. عندنا ابخي لو سومير، لو لا طابل دي مانيير اللي كنعرفو بطبيعه الحال كيكون في اي كتاب، في اي ليفر، في اي حاجه تدخل زي كتلقى السومير ضروري. يقولوا لنا في هاد لا طابل دي مانيير il doit permettre au lecteur de se repérer et de voir le plan du mémoire directement. بطبيعه الحال داك فاش غادي تجي داك الفورماتور مثلا يبغي يقرا وهو باغي يمشي يقرا مثلا دوزتي مثلا ستاج في البنك بوبيلير لي بنك اون جينيرال مثلا، وكان عندك التيم هو الكريدي وبغى يقرا واحد بالضبط واحد الفقره ديال الكريدي واحد النوع معين، واش غيبقى يقلب في 40 صفحه ولا 50 صفحه؟ نو، غادي يمشي للسومير باج 31 فيها كريدي اللي بغا وغادي يمشي له بطبيعه الحال. سي بون، فالفهرس مهم بزاف. عندنا ابخي لا ليست دي زابريفياسيون. بطبيعه الحال يقدر يكون عندك دي زابريفياسيون، يقدر يكون عندك بعض الاختصارات خاصك تذكرهم. سي فوزافي دي زابريفياسيون ميتي لا سيغنيفيكاسيون دي سينغل et organiser la liste par ordre alphabétique. اللي كان دي زابريفياسيون تذكرهم، غالبا ما كيكونوش، ولكن الا كانوا تذكرهم لي زابريفياسيون وحتى لي سيتاسيون ردوا البال. عندنا ابري لانتروداكسيون، دابا غادي حنا في النهايه ديال البدايه، النهايه المقدمه لانتروداكسيون. كان ابروشي فيها لي سيتاسيون لي في ماكون معروفه، يعني الا كنذكروا فيها واحد بريزونطاسيون عامه. كتكون هاد البريزونطاسيون عندها علاقه بريزونطاسيون ديال بوست، ستاج، سوسيتي، سيكتور. سي بون. وتقدر تكون شي قوله كتموتيفيك انت مثلا. سي بون، واحد مثلا شي كاتب، شي شاعر كيموتيفيك انت سيدي بغيتي دير واحد القوله في البدايه، ما عندها بالعكس غتزيد تزين داك الرابور ديالك. سي بون. واحد بريف ديسكريبتيف دو فوتر ميسيون، دو فو ميسيون، يعني تشرح واحد اون بريف، يعني واحد فقره بسيطه شنو كدير انت اجون كوميرسيال باغ اكزومبل، وكتشرح بسيطه جوست ورا ما تفوتوش. بروبليماتيك دو فوتر رابور، الا كان عندك دي مشاكل عرفتيهم في الرابور باش كنتي كتصاوبو، تعرفتي شي مشاكل يعني بساطين انت كتكتب ولا انت كتقاد، كتذكرهم لا برودكسيون. اي بوي لانونس دي بلون دو رابور دو ستاج، كتعطي واحد لانونس، كتبدا كتعطينا البلون كيفاش غادي يكون ديال الرابور دو ستاج ديالك. دابا هنا بحال نقدروا نقولوا سالات لنا المقدمه ديال الرابور ديالنا، البدايه ديال البدايه، وغادي ندخلوا ثاني في البدايه ديال العرض بحال واحد الانشاء ديالنا، يعني كنديروا مقدمه وغادي ندخلوا في العرض ديالنا. لو ديفلوبمون، شنو غادي نتكلموا هنايا في هذا لو ديفلوبمون ديالنا؟ بعد ما عطينا واحد الانتروداكسيون عندنا الحق اننا ندخلوا نتعمقوا شي شويه. واول حاجه نتعمقوا فيها هي فين انا غادي ندوز داك الستاج ديالي، يعني في واحد ستركتور، واحد السوسيتي، واحد لونتربريز، فخصني نعطي عليها واحد اللمحه، خصني نعرف بها. غادي نتكلم على لونفيرونمون ايكونوميك ديال داك السوسيتي. ملي غنتكلم على السوسيتي غنتكلم على البوست ديالي اولا ستاج اون جينيرال. سي بون. فمثلا دوز ستاج في مارجن، غادي نهضر على لا كروند ديستريبيسيون. سي بون. غادي نعطي واحد البريزونطاسيون على مارجن، كيفاش بدا مارجن هولدين. مثلا نقدر نعطي على مارجن مع من داير التشاركات مع اسيما مثلا وما الى ذلك، شنو كيملك. نهضروا على سيكتور ايكونوميك ديال داك المارجن، كاكزومبل نقدروا نهضروا على كيا، نقدروا نهضروا على سوسيتي مثلا ما تكونش كبيره معروفه، كل واحد فين كيدوز لي ستاج ديالو. اي بوي غادي ندوزو دابا نهضروا على ليستوريك. سي بون، انا عطيت واحد النظره يعني اون تيرم ايكونوميك، لان حنا كنهضروا في كوميرس، كنهضروا في البريفي، كنهضروا اصلا الاقتصاد اللي شاد كلشي، شاد العالم دابا حاليا. خصنا نعطي واحد شويه دي زانفورماسيون كونسير ليكونومي. اوكي. بوي غادي ندوزو نهضروا على ليستوريك ديال داك السوسيتي وكيفاش دابا ولات. يعني مثلا بدات في 1999، بدات واحد الكابيتال ديال 100,000 درهم ولا ما الى ذلك، وكان عندها غير 50 ايكيبيي. دابا حاليا في 2020 عندها بلوس دو 1000 ايكيبيي ولا ديريجون، وتوسعات ولا عندها شيفر دافير طالع. يعني كتعطي واحد البريف على السوسيتي قبل وبعد كيفاش كانت. دابا غادي ندوزو للكادر دو ستاج. سي بون، انا غنهضر على ستركتور سوسيال ولي فونكسيونمون.
نقدروا نهضروا حتى على الهيرارشي ديال الستركتور الهيرارشي ديال داك السوسيتي، مثلا كيفاش مرتبه. مثلا كيبدا الكيسي هو اقل حاجه، كيتبعو مثلا الشاف ديال الشاف دو كونطوار ولا الشاف دو يعني لو ماناجر لي ابري لو سوبرفيزور ابري الشاف داجونس. فهمتي؟ كنعطيو دي زيكزومبل يعني باش كنخليو داك الفورماتور عارفنا باننا عارفين اش كنديرو في داك السوسيتي، ماشي غير داخلين غير كوميرسياليزي وصافي ما عارفين والو عليها. اي بوي عندنا لي طرافو افيكتيو. هنا كنهضروا على الرابور ديالنا شنو انا درت. هنا غادي نتعمق شويه، غادي نهضر على لي طرافو اللي انا درت. انا مثلا نهار دخلت الاول خدمت على واحد السيستيم عطاوه ليا، النهار الثاني خدمت على دي فاكتور، النهار الثالث عطاوني الحق يكون عندي كونتاكت ديريكت مع لي كليون. سي بون كوم اكزومبل عندنا لي زوتي ميس ا ما ديسبوزيسيون. شي حاجه اللي كانت عندي مثلا كان عندي بيسي عطاونا بيسي خدامين به، كان عندنا شي حوايج اللي كانوا عاطينا خدامين بهم. ابخي عندنا لي ميسيون دي بوست اوكيبي، يعني لي ميسيون اللي عطاوك داك البوست ديالك، يعني شنو خدمتي، نفس المعنى ديال لي طاش بريفيك، يعني شنو الحاجات اللي درتي، لي ميسيون اللي كانوا عندك، الوظائف اللي خدمتي في داك البوست، الحاجات اللي درتي. يعني كل بوست شنو فيه. مثلا نعطيو دي زيكزومبل، واحد الماغازيني مثلا كيجيري لي ستوك، كيعمل لو تيكيتاج، مثلا كيتعامل مع لي كليون في لي غون ديستريبيسيون. كونسي كوميرسيال مثلا غادي يدير دي زوبيراسيون داشا اي فونت، يقدر يقاد دي فاكتور وما الى ذلك. يعني دي ميسيون اي دي تاش بيريفيك. سي بون. ابخي عندنا لا كونكلوزيون، يعني ديالنا كنختمو يعني دون فوتر افي جينيرال sur le poste, les missions et l'entreprise. كتعطي واحد ليدي جينيرال الرأي ديالك الشخصي حول هاد البوست و لي ميسيون اللي درتي و سوسيتي. سي بون. اتونسيون دائما كنبقى في واحد لا زون، يعني ما كندخلوش خصوصيات لونتربريز، ردوا البال. يعني انا كنهضر على الكونكلوزيون، كنهضر انا برايي الشخصي شنو درت انا وكيفاش كنشوف السوسيتي، ولكن ما كنتساوش لي ليميت ديالي. ابخي يمكننا ريبوندر على problématique عفوا الا كانوا عندك دي بروبليم اللي كنا ذكرنا مثلا في الانتروداكسيون، et tenter d'apporter une couverture intéressante sur votre travail. من افضل الحوايج تقدر ديرها في الرابور ستاجير الا كنتي قديتيه بصح بيدك يعني وخدمتي عليه، يعني كتعطي في داك الفقره واحد الفرصه لراسك انك تخدم اولا لواحد الخدمه. يعني ستاجيتي في داك السوسيتي عطيتي واحد الرابور، داك المانجر قراه شافك مزيان، دوزتي واحد ستاج افيكاس وستافدتي واستافدوا منك وكانت واحد الجو مزيان، وخليتي واحد الفرصه فين تناقش واحد البوست ديال امبلوا ماشي ستاج، كتكون مزيانه. يعني كيكون عندك واحد الحظ انك تخدم مع ديك السوسيتي ولا تخدم مع دي سوسيتي اخرين، يعني كتكون ريكوموندي. سي بون. Finalement, dans les annexes, il faut mettre tous les documents mentionnés ou utilisés dans vos annexes pour que le lecteur puisse s'y référer. بطبيعة الحال تقدر يكون عندك دي سيتاسيون، يقدر يكون عندك دي فوتو، يقدر يكون عندك دي زابريفياسيون، يقدر يكون عندك دي دوكيمون جبتيهم من شي تكست اخرين. كتذكر المصادر، ضروري تذكر المصادر من جبتي ديك المعلومات اللي خارجين. الحال ما تجيبش نتا كلشي مرات، كنروح غادي تجيب واحد الفوطو من واحد الجهه، غادي تجيب واحد السيتاسيون من واحد الجهه، غادي تجيب واحد المقال من واحد الجهه، غادي تجيب منه واحد الجمله مفيده وما الى ذلك. يعني كتذكر الحاجات اللي جبتيهم اكسترن ديال يعني اكسترن ديال لي طاش اللي دوزتي اون جينيرال. هنايا شفنا لو بلان اون جينيرال. سي بون. تكلمنا دابا على لو بلان اون جينيرال ديال الرابور ستاج. دابا غادي نتعمقوا في داك البلان، غادي نرجعوا له ايطاب باغ ايطاب من ازيرو. عندنا اولا لا كوفرتور دو فوتر رابور كيما قلنا، كيما كنشوفوا اكزومبل ديالنا واحد كوفرتور ديال دي ماغازين. سي بون. يمكن كوفرتور ديال واحد لو ليفر، يعني كوفرتور ديال داك الواجهه ولا خصها تكون اتيرون، تكون محترمه، تكون دي مانيير ريسبكتيوس، تكون تخلي الواحد يقرا يبغي يشوف داك الرابور ديالك وما الى ذلك. ف لا كوفرتور دو فوتر رابور دو ستاج دوا اتر، خصها تكون فيها اون باج في لا طاي ديالها. دي اول حاجه خصك تعرفها. كوفرتور كتكون باج وحده. سي بون. La couverture كيقولوا est la première page de votre rapport de stage. Elle doit être visuelle et contenir les informations suivantes. ستحملنا les informations هادو. Le titre de rapport de stage, le rapport de stage غادي يكون et votre nom et prénom.
c'est bon. L'intitulé rapport de stage, agent commercial, conseil commercial ما إلى ذلك et l'année de rédaction فوقاش قديتي داك الرابور د stage غالبا غادي تكون اللي غادي يشوفوا الفيديو غادي يقدم 2021 بالفوق c'est bon. couverture كتكون في صفحة وحدة فيها لو تيتر le nom et le prénom l'intitulé ديال الرابور de stage et l'année. Deuxièmement, la page de garde de votre rapport de stage. Page de garde اللي قلنا la taille ديالها شحال فيها une page ما كنتعداوهاش. La page de garde est la première page de votre rapport de stage. Elle doit contenir les informations suivantes. شنو خص يكون عندنا في هاد لاباج دو هي الباج الثانية من بعد الكوفرتور. Le nom et le prénom. C'est bon. L'identité et la fonction ديال الميتر دو ستاج. يمكن يكون شيف داجونس يمكن يكون ماناجر سوبرفيزور وما إلى ذلك. La durée de stage, la date de début ou de fin. L'intitulé de poste, qui est comme le poste les dossiers, le nom de votre établissement, le nom d'entreprise ou l'adresse d'IELA, les logos et les sociétés ou l'établissement les 12 les 4 فيها ou l'éventuelle mention ديال confidentialité. bon هذا كيكون في الباج اللي هي الباج الثانيه من بعد الباج دو كوفرتور في الرابور ديالنا د ستاج. سي بون كان هذا هو الكور ديالنا اليوم. بغيناش نطولوا فيه شي شويه باش ما نردوش مهمل. يعني تكلمنا على الرابور دو ستاج، شفنا لا ديفينيسيون ديالو وشفنا البلان، دينا واحد لي دي جينيرال على البلان ديالنا وتعمقنا في لا كوفرتور والباج دو كارت. غادي نخلي لكم دي ليان باش تشوفوا دي زوتر رابور دو ستاج اللي با يتانسبيرا، يعني ماشي تكوبي كول، يعني اللي با يتانسبيرا في لي رابور ديالو. ان شاء الله في الفيديو القادم غادي نعملوا تتمه ديال هاد الرابور دو ستاج وغادي نحاولوا نخدموا مع بعضياتنا des exemples. Je vous remercie pour votre attention. نتمنى نكون حاولت وصلت لكم شويه واحد الفكره ولا واحد ليدي جينيرال على الرابور دو ستاج اي بوي على الكوفرتور اللي هي واحد البارتي مهمه في الرابور دو ستاج اي لا باج دو كارت. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.